بالحسانية مالو مزيد شبابية شد الرحيل الإبداعية. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في برنامجكم بالحسانية، وموعدنا يتجدد مع الأديب والشاعر والمثقف بابا محمد سالم الري. ايش حالك بابا محمد سالم؟ الحمد لله. ايش كيف رجلك؟ بخير تبارك الله ما شاء الله. بكم سالم. ندور نصولك يا أحمد بابا محمد سالم الري. قد سمعت عن قد عدل الديوان وعناش يتكلم للديوان. فعلا هذا الديوان عدلت وعدل وشي عدلت منه 1000 كتاب. هو ديوان عبارة عن منشد، لأن اللي خايفين منه واللي نناقش في هو فقدان الثقافة الحسانية وخصوصا المصطلحات، بين المصطلحات يصنع هناك المداول وفيه معاني مثلا كبيرة، حجمها كبير وعندها مدلول أكبر من ذاك، وصالحة لكل زمان ومكان، وهي مثلا العين اللي تتغذى منها الغنى الحسانية. لما يدخلوا المصطلحات يعود إلى كلام عادي. الله معناه عنهم فيهم المحسنات وفيهم البلاغة وفيهم ذاك كامل اللي يطلب المغني، منين ما يعودوا متوفرين ذوك المصطلحات وذيك العبارات اللي تحمل معاني أكبر منها، يعود غناها عادي. وهذا هو اللي مخيف منه بعد. بليك المناسبة عاد المنشد سميته كنز الذاكرة، علاه لأن من خلال العنوان هو اللي وضح لك الصورة. كنز الذاكرة لأن ما مثلا هذا المحصلة ما حصلت من مراجع، لأن مراجع ما يخالي اعتمدت فيها على نفسي بحكم اني مثلا عايشت هاي الثقافة بدويتها بمدن بحضارتها. يكفيك اني مشيت من هون الى مالي على البر ما شاء الله، وجيت على البر وتخمس عمان مع الأعجاب، وابوي شد واحدة منهم عاد واخوالي. معناها هذيك القبائل وذيك الشعوب وذيك كنتو البرابيش والقعدة وكلوس وهدرويس، لازم القبائل اللي ما مثل انت ما قد تسمع عايشت كلهم عنده ثقافة وعايشت مثلا عن كثب مباشرة، ومثلا اللي نكتب متأكد منه عايشه، ما نحتاج ندور له المراجع ولا المراجع ما خالي خالي شوي من مثلا بما أن الثقافة هون بالنسبة لمجتمعنا هذا تختلف، فيها بعض الاختلاف اللي بسيط حاول تركز عليه مع أهل التراب مثلا القبيلة الداخل مثلا عندهم ثقافة خاصة بعد المصطلحات، والعيون السمارة والجدور عندهم ثقافة خاصة بعد المصطلحات. القليمين ماسة وطنطان عندهم ثقافة خاصة بعد المصطلحات. هذا هو اللي مثلا حرصت على أن نبرزه وعلى أن نميزه ونميز ما صدره. زيادة على اللي مثلا المصطلحات هي مصطلح أن عدد المصطلح الحسانة أشرح بالعربية شيء بسيط مثلا ولكن هذا ما هو المرحلة التالية، لأن اكتشفت عقب ذاك أن يالت المفرد له الجمع، وهذا هو اللي منين الحق يقولوا مثلا بالمثل الحساني الحق الزوزاي على طراريمو، هذا هو منين وعارت القضية وصعبت، لأن احنا بحوثنا دائما تختصر على الكلمة ومعناها، غير من نلحقوا نبحثوا ولا نعمقوا البحث ولا نجبروا شيء ما قد سمعناه ونجبروا شيء مثلا خيالي ما هو معنى انه خيالي ما هو خالد، خيالي به العظمة، وجبرت ياسر المسائل كلمات جبرت من خلال تقبل المصطلح وتحوله لجمع، لأن الجمع يستغرب الإنسان عن هاي الكلمة ما قد تسمعها يقول عنها ما هي خالقة وهي خالقة وجميع
هذا هو اللي متماثل مع حضرتك. بالإضافة إلى عدلت ثاني عدلت كتاب من غنائنا الخاص قالوا زاد ناس. وزاد ناس هذا الجبل في الصحراء شرق موريتانيا، يقولوا زاد ناس فاش في المسافة، لأنه منين تشوفوا تقول عنك جاي تروحوا وأنت ما تجي معه نهار ثاني، يعني زادك في المسافة. يعني حتى الكتاب اللي عنوانه زاد ناس معناها ما ينقبض بالشوفة، لأنه فيه أبعاد من اللي مطرح بين يديك إذا تقيم وتطرح زين حتى باب محمد سالم، شنو الزين اللي قلت من الغناء؟ الغنى اللي قلت منه قاع كامل زين الحمد لله، غير اللي مثلا حق الأخلاق هو خالق نوع من الصحبة الصداقة اللي يعود لقاش ظن في واحد ثاني عنه صديق وما يريد يتخلى عنه، منين يلحق عليه ما يجبره. هذا هو أبقى أخلاقي اللي قد تخلق منين تلحق على أصدقائك ولا تجبرهم في حالة الضيق. هذا هو اللي يجعلني نقول طالع اللي ما قيمها تجلاجي محل التجلاج، ما لحقوا تجلاج رقاج مجلج من قلة الانتاج اللي عراضة بالدرجة دفاية ما فات رجلاج حرك ظلالة في الحرقة واللي جلجني ياسر لا جمعت وتدخل منه عرقة ما خلى باش يعود ناج ولا خلى مرقة في الناس ولا خلى نتاج ولا خلى عرش مع ورقة ولكن خلى دمعي بوجباج ما بي من المدامع يرقى. لا بيخالق مش من الأصحاب مشيت في الصالح طرقة وخالق منهم زاد إلى غاب تلقى من فقده في الزرقة. هو شوف كنا شاهدين أخبار قبيل منين قلت عنهم مشيت في الصالح طرقة يلا رقاج ما هو متمكن من الحسانية قبل هذه كلمة طرقة ما يعرف معناها وهي طرقة تخلق للزايدة منين يعود عندها أعصاب مرتخية مثلا في يديها تمشي عشوائية ما هي متحكمة في أعصابها. يقول لك الزايدة طرقة لأن أضلاع البل على عينات فيها الحرضة والطرقة والكوعة وذيك تقطع في باطها فيها سب من هذه التسميات. هذا ريت مثلا دخلت محسنة في الغنى منين يعود صاحبك مشيته في الصالح طرقة معناها عنه مشيته معي صالح صحيح. وخارج منه زاد إلى غاب تبقى من فقده في الزرقاء ما عنده شرح ثاني. يقول لك فلان دارني في الزرقاء معناها عنه شح علي قبال وحاصرني من جميع الجوانب باغي غايته يجبرها والله تخرب الدنيا والله فهمت. يقول لك فلان دارني في الزرقاء ذيك المسألة اللي هي التشويش على الإنسان. زين إذا كامل قلت أنت قلت تحكي لنا بابا على بكاء على الأطلال مثلا. على كل حال البكاء على الأطلال عندي منه ياسر ولا نختار لك طالع مثلا جديد نختموا به برنامج. طيب قلت الغيوة وأوهام مهيريز خابط فيهم حزمي بالكيز مدفع صبري وسمعت تدريس قلبي وتعقيب النهتات وافطر ذاك مدخلني ديز شابوا فيه الروس ولغثات العين وعادوا لي بلبيز حمر وعادوا لي تيف الواد ومنين يخسر ظهر نزيز ما هي عقب لي بيك بداد في مهيريز وحس الدرديز ركبت جمل الخاطر نثنات تذبح وتجمر القناديس مع لحم الظل وجيرات تلبن رغوتهم فتناقيز بفذنية ما فات اطفال والغيوة منك سهم عزيز ما له تمرق الاخلاقات وهذا مزارع لندين حاجة لك يا خي اسبوعات منزل الحفيرة وقرامين الخروب على الارض شتات ومراكيبك فيها زينين دعت اللي مالك شرتات كافي من هذا خوف العين غشان الثلاثيات. هذه هي طلعة مثلا اللي اخترت لكم والله زين إذا كامل قلت ولنا شرف في برنامجك بالحسانية ونشكر المشاهدين الكرام على تتبعهم ولنا موعد آخر مع أديب أو مثقف أو شاعر معين من شعراء أهل الصحراء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لمشاهدة المزيد من البرامج والفيديوهات ندعوكم للاشتراك بقناتنا باليوتيوب كما ندعوكم لزيارة موقعنا الصحراء بوست تي في لمتابعة جديد القناة وللتواصل معنا عبر حسابنا الخاص بمواقع التواصل الاجتماعي.